السر اللي في القبر اللي محدش يعرفه. في أحد الأيام كان في قرية صغيرة جنب الجبال، ناسها كلهم على قد حالهم، لكن كان عندهم مكان واحد بيخافوا منه. المكان ده كان قبر قديم، مش معروف مين اللي مدفون فيه ولا حتى مين اللي حفره. كانت الناس بتحكي عنه قصص غريبة، وبيأكدوا إن في حاجة مش طبيعية بتحصل هناك. في ليلة من الليالي قرر شاب اسمه كريم إنه يروح يشوف القبر ده بنفسه. كريم كان شجاع جدا، مفيش حاجة بتخوفه، وده كان واضح من كل تصرفاته. لما وصل قدام القبر حس ببرودة غريبة في الجو، والريح كانت بتزيد بشكل مفاجئ. شوية سمع صوت بعيد زي الهمسات، بس حاول يطرده من دماغه وقال لنفسه أكيد ده وهم. لكن لما داس على الأرضية قدام القبر حصل شيء غريب. الأرض تحت رجليه بدأت تتحرك، وكأن في حاجة بتحرك من جوه. كريم شعر بشوية قشعريرة، لكن فضل مكمل، وأول ما لمس الحجر الكبير اللي فوق القبر حس بحاجة غريبة، كأن في إيد مسكته من وراه. وقتها بدأ يسمع أصواتهم، أصوات زي الهمسات بتقوله ما تخافش، ما تروحش، في سر هنا، في حاجة هتغير حياتك. كان قلبه بيدق بسرعة، لكن رغم خوفه قرر إنه يكمل. فجأة الحجر الكبير بدأ يتحرك لوحده، وكأن في حاجة بتطلع من تحت الأرض. وبعد شوية ظهر قدامه تابوت قديم شكله غريب، والمفاجأة إن التابوت ده ما كانش فيه أي علامة تدل على مين اللي جواه. كريم بكل شجاعة قرر يفتح التابوت، وفي اللحظة دي كان في ضوء خافت بيطلع من جواه. لما فتحه لقى جواه حاجة غريبة جدا، كان في ورقة قديمة مكتوب عليها السر اللي في القبر محدش يعرفه غير اللي حفره. فجأة التابوت بدأ يهتز، وكأن في حاجة عايزة تخرج منه. كريم جرى بسرعة وحس إن في حاجة بتطارد خطواته، وبدأ يسمع الأصوات تزداد وتغطي كل حاجة حواليه. ووسط الجري ده حس بشيء غريب، كأنه بيشوف حاجات مش موجودة قدامه، وأصوات زي الزئير في أذنه. وصل عند باب البيت وهو مرعوب، قلبه كان بيدق بشدة، لكن لما دخل لقى نفسه مش قادر ينسى اللي شافه. بدأ يحس إن كل حاجة في حياته بتتغير، وكل ليلة بيشوف نفس المشهد قدام عينيه، التابوت والورقة والأصوات اللي كانت بترمي في دماغه. لغاية ما في يوم من الأيام اتجوز ورزق بعيال، لكن مع مرور الوقت كل واحد من أولاده مر بنفس التجربة، وكل واحد منهم اتعرض للسر اللي في القبر. وفي النهاية عرف كريم إنه كان هو الشخص اللي حفر القبر ده. السر كان بسيط، اللي يحفر قبر يضل فيه، ومن وقتها القبر ده ظل لحد النهاردة في المكان نفسه، وكل واحد يحاول يكتشف السر لكنه بيموت بسببها.